السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بالإخوان. ما زلنا مع لا دوموتيك ومع هاد لا مارك ديال الصونوف أولا الماتيل ديالها. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا هاد القطعة هادي الصونوف اللي كتسمى بريدج ار اب أولا البريدج راديو فريكونس. البريدج بمعنى واحد بحال كتشكل بحال واحد القنطرة، يعني واحد همزة الوصل. الهدف ديالها هو كتمكننا باش نتحكموا من خلال التطبيق بالهاتف او اوامر صوتيه باش نتحكموا بجميع الاجهزه الكهربائيه او الالكترونيه اللي كنشغلوها في المنازل ديالنا، اللي كتخدم بلي تيليكوموند راديو فريكونس. لي تيليكوموند بحال لي تيليكوموند ديال فولي غولون، لي تيليكوموند ديال ليكليراج، لي تيليكوموند ديال لي بورت اوتوماتيك، ولكن بواحد الشرط معين اللي غادي نشوفوه. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا هذا هو البريدج ار اف راديو فريكونس. كيعمل 5 فولت 1 لامبير راديو فريكونس. الموجة ديال لا فريكونس هي 433.92 ميجا هرتز، هي نفس لا فريكونس اللي كاينه في لي تيليكوموند. جميع لي تيليكوموند ديال لي بورت اوتوماتيك غالبا كيكون فيهم ديك لا فريكونس ديال 433 ميجا هرتز. لاليمونطاسيون ديالو اللي كتكون بهذا بور ميكرو يو اس بي، وهذا باش كنعملو لابرونتيساج ديال لي تيليكوموند و الكونفيغوراسيون. كتشوف الحجم ديالو صغير. البوتي ديالو هو هذا، كومباتيبل مع جوجل اسيستونس و اليكسا امازون. كيدعم ايضا لي كونتاكت مانيتيك وايرلس ديال اللي كيخدموا بلا فريكونس ديال 433 ميجا هرتز، ماشي انفراروج وماشي ويفي. كذلك لي ديتيكتور دو موفمون بي ار موشن سونسور، يعني كيخدموا بنفس لا فريكونس، ماشي بالانفراروج وماشي بالوايرلس، ماشي بالويفي. لي تيليكوموند اللي كنعرفوا كاملين كيخدموا براديو فريكونس، لا فريكونس ديال 433 ميجا هرتز. هذا معروف كيخدم ب 433. ايضا هذا ديال الفيديو، هذا ديال حتى هو ديال بي اف تي. هادو ايضا كذلك، هادو ديال الشينوا. المهم جميع لي تيليكوموند كيخدموا لا فريكونس ديال 433 ميجا هرتز، على عكس لي تيليكوموند ديال اجهزه التلفاز واجهزه لي ريسيبتور الى اخره. هادو ما كيكونوش راديو فريكونس، ما كيكونوش اي اف، ولكن كيكونوا انفراروج، لان عندهم هاد اليد هنايا انفراروج، هذا ليميتور يعني المرسل. ودائما كاين مستقبل كاين في الشاشه اولا في الجهاز اللي كيستقبل هاد الانفراروج، ولهذا كيتسمى ماشي هاد لي تيليكوموند النوع هذا ما كيتسموش لي تيليكوموند راديو فريكونس. اذا ما يخدمناش مع هاد البرودوي صونوف. اذا الهدف من هاد القطعه هذه هو غادي نحولوا هاد لي تيليكوموند اللي عندنا كاملين، اللي كنخدموا في المنزل ديالنا، لي تيليكوموند اللي عندنا كاملين غادي نحولوهم لهاد القطعه هذه، يعني غادي نبروغراميو لهم ديك الكود ديالهم هنايا، وبالتالي يمكننا نتحكموا بجميع هاد الاجهزه هذه من خلال تطبيق ايويلينك، من خلال الهاتف او الاوامر الصوتيه. طريقه الاعداد ديالو سهله، كنعطيو لاليمونطاسيون هنايا. نلاحظوا واش هادي عملتها برونشيتها غير مع جهاز الاورديناتور، يمكننا نخدموها مع شي شارجور. دونك كنلاحظوا هذا دخل موديل كونفيغوراسيون، هاد 3 كلينيكمون رابيد، كيعني انه غير بوغ كونفيغوراسيون. هادي اول مره غادي نخدم، هذا اول مره غادي نفتح التطبيق ايويلينك. ديجا عندي انستالي ايويلينك. نعملو ادد، نعملو زائد، نعملو ادد، نعملو ابيغاج رابيد، ادد وان ديفايس. لي كوردوني باقي مسجلين عندي، المودو باس وهذا باقي عندي مسجلين مسابقات، النون الويفي والمودو باس سويفون. هذا المود ديال الابيغاج كما كتلاحظوا هنا كيعمل 3 كلينيكمون رابيد.
كما كتلاحظوا ها هو صافي تكونفيرما يعني تكونفيغورا في كومبري صافي بلاص هنايا راديو فريكونس مي زاباراي لو نون دو لاباراي. باش نزيدو واحد التيليكوموند كنفتحو لابليكاسيون كنعملو اديت ولا اجوتي وكنختارو تيليكوموند اللي عندنا مثلا شحال فيه لي بوطون واش فيه بوطون ولا جوج بوطون. من بعد ما كنسيليكسيونيو لو نومبر دو بوطون كنعملو انجستري. الا كان عندنا شي تيليكوموند ديال ريدو كنعملو ريدو. الا كانوا عندنا لي زاباراي ديال لافارم بحال ديتيكتور موفمون ولا كونتاكت مانيتيك ولا شي ديتيكتور دو غاز ولا هذا باش اللي غيشكلوا مثلا واحد الارما وتبقى تجيك لا نوتيفيكاسيون التليفون بشرط يكون ديك الموديل هذاك يكون راديو فريكونس كيخدم ب 433 ميجا هرتز. كنبركو على الارم مثلا وكنعملو كونفيغوراسيون ديالو. حنا غنخدمو دابا التيليكوموند ديال دو بوطون وكنعملو انجستري. اذا باش نقوم بربط هاد التيليكوموند مع هاد البريدج هذا نفتح الابليكاسيون ديال ار اف بريدج. التيليكوموند اخترنا جوج لي بوطون واحد بوطون جوج كنبقاو باركين على هاد البوطون مثلا حتى كيدخل لنا المود ديال البروغراماسيون. ها هو شحال هذا. ولكن هنايا العيب الوحيد ديال هذا الجهاز هذا وهو ان هذا الجهاز هذا ما كيخدمش مع لي تيليكوموند رولين كود. التيليكوموند هذا رولين كود هذا جبدو رولين كود ديال بي اف تي. رولين كود كيعني الكود ديناميك يعني كيتغير ديك الكود كيتغير ديناميك ماشي عن كود فيكس. ولهذا ما غادي يبغيش يشتغلنا واخا غادي نبرك عليه ما غاديش يتكونفيرم هنايا. كذلك هاد التيليكوموند ديال بي اف تي حتى هو هادو لي تيليكوموند هادو سيكوريزي يعني الكود ديناميك ما كيتغير. اذا غادي نبقاو مع واحد المقطع واحد الاخ من واحد القناه في يوتيوب وغادي نشوفوا الطريقه كيفاش كنبروغراميو لي تيليكوموند بشكل صحيح مع هذا البرودوي هذا. لي تيليكوموند كيكونوا كومباتيبل مع هذا البرودوي سونوف. اذا نبقاو مع هذا المقطع هو هذا. هنايا غادي يقوم بعمليه ربط تيليكوموند يعني اختار التيليكوموند اللي فيه جوج البوطونات. من بعد عمل كونفيرماسيون هما طلعوا جوج لي بوطون طلعوا. دابا غادي يبروغرامي كل بوطون يبروغراميو لا فريكونس يعني الكود ديالو. هنايا غيعطيه واحد الاسم باش يفرق بيناتهم. كما كتلاحظوا عنده سمو واحد المجموعه ديال لي تيليكوموند. كاين اللي غيخدم كاين لي تيليكوموند اللي غيخدموا له كاين لي تيليكوموند اللي ما غيخدمولوش. هو دخلنا بمود بروغراماسيون كما كتلاحظوا التيليكوموند الاول لا ما خدملوش. التيليكوموند الثاني ايضا ما خدملوش. التيليكوموند الثالث ساوي يدو راديو فريكونس. هنا باش تعرف لا تيليكوموند راديو فريكونس غتلقى دائما واحد اوسيلاتور او لا كوارتز فيه دائما لا فريكونس. بحال دابا هذا 433 ميجا هرتز. اي celle-là التيليكوموند الاخير voilà elle fonctionne. كيف ما كتلاحظوا ها هو خدم له. Voilà, donc on voit c'est bleu, Mais ça veut dire que c'est enregistré, c'est gris, c'est pas enregistré. Celui-là il est pas enregistré donc la même chose. Voilà, il est devenu bleu, ça veut dire qu'il est enregistré. إذا واحد التيليكوموند من 4 ديال التيليكوموند هو اللي خدام فقط. هذا هو الكوتي نيجاتيف ديال هذا البرودوي سونور. طبعا كيخدم بشكل جيد مع لي كونتاكت مانيتيك مع لي ديتيكتور دو موفمون ديتيكتور فيمي الى اخره. تشكل تعاد من واحد الشكل ديال الارم يعني دوميستيك وصافي ماشي شي حاجه اللي هي غادي هادشي ما كان الاخوان. ما تنساوش تدعمونا بشي لايك وشي كومونتير والسلام عليكم ورحمه الله.